سبحان من تعطف بالعز وقال به سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي المجد والنعم سبحان ذي الجلال والإكرام سبحان ذي الجبروت سبحان ذي الملكوت سبحان الحي الذي لا يموت أخرجني من الظلمات إلى النور ومن الكرب إلى السرور يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد ويا منجز الوعيد ويا من كل يوم في أمر جديد يا ساتر العيوب يا علام الغيوب يا غفار الذنوب لا إله إلا أنت ولا سواك فندعوه ولا رب لنا غيرك فنرجوه يا من يلجأ إليه الخائفون ويا من عليه يتوكل المتوكلون ولعظيم فضله تبسط الأيدي ويسأل السائلون اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك ناصيتنا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وفيك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق.